السلام عليكم. غادي نقدم معكم طريقه ديال التحضير ديال مملحات او فطائر بورق الطاكوس او التورتيلا. نبداو على بركة الله. بعد ما قطعنا صدر ديال الدجاج وبصله او جوج كبار، قزبر ومعدنوس، سنينف ديال الثومه، ملح، سكينجبير، البزار، خرقوم، تحميره، بابريكا، وكنشعلوا النار على هاد العناصر حتى كتندمج مع بعضياتها. وكنضيفو خيزو محكوك من 2 حتى 3. وكنشحرو هاد الدجاج مع القامة والبصله وخيزو. بعد ما وجد كنقطعو الورق ديال التورتيلا في النص بحال هكذا. وغنبداو على بركة الله كنعمروهم بهذا الشكل هذا. كيجيو بنان وزوينين معلكين. وكنضيفوا لهم الفرماج المربع. كيجيو على هذا الشكل هذا. كنستمروا حتى كنكملوا جميع الكمية اللي عندنا. وها هما بعد ما وجدوا بريسيناهم كنقدموهم بالصحة والراحة.